جديد مستمعينا ومستمعاتنا 9:35 دقيقة مازالين مواصلين معكم. طبعا برنامج لالا فاطمة على أمواج إذاعة MFM. كتفاعلوا معنا وكتواصلوا معنا على صفحتنا الرسمية على الفيسبوك راديو MFM اوفيسيال، وكتواصلوا معنا من خلال مكالماتكم واتصالاتكم على أرقامنا 05 22 30 30 00 05 22 31 33 33. موقعنا mfmradio.ma، قناتنا على اليوتيوب هي راديو MFM ماروك، وطبعا مختلف الوسائل التواصل مستمعينا متوفره امامكم باش تواصلوا معنا، باش تعرفوا على مواضيعنا، وباش تكتبوا لنا ايضا الاقتراحات ديالكم. فشكرا لكم فين ما كنتوا داخل المغرب او خارجه. اول فقره اليوم غادي نبداو بها اليوم الاثنين هي فقره ديكور، واليوم اختارينا باش نبداو بالموضوع ديال المرايا، المرايات، المرآة اللي كل واحد فينا كيبغي انها تبينو زوين، انها تبين ليه دارو زوينه، انها تغير ليه الشكل ديال شي غرفه، انها تعطيه اضاءه، انها تكبر ليه الدار. فدي كلها مستمعينا امور غادي نتكلموا عليها اليوم مع المختص في الديكور حاتم الادريسي. صباح الخير. صباح الخير الهام، صباح الخير سميه، صباح النور، صباح الخير جميع المستمعين. شفناك حاط قدامك اليوم مرايات مختلف الالوان صغيورين. اليوم بغينا نعرفوا مع المستمعين والمستمعات هاد المرايه، هذه المرايه السحريه، هاد المرايه اللي كندويو معاها، هاد المرايه اللي عارفه علينا كل شيء، عارفه علينا التفاصيل ديالنا. بغينا نعرفوا السر ديالها. واول حاجه بغينا نبداو بها، والسؤال اللي كيتبادر لنا كاملين ياك سميه واللي طرحناه على المستمعين، هو علاش المرايه بعض المرات تبينك زوين ومرات تبينك خايب؟ ما تقولش لي حيت انت زوين غتبان زوين وحيت انت خايب غتبان خايب. ما عرفتها المرايه راه مرايه سي اون فيت اللي كاين هو خصنا نعرفوا المرايه بعدا كيفاش كتصيب. الجاج المرايه سي دو فيغ، الجاج اللي كيديروا فيه من اللور واحد النقره، والنقره زائد الماء ديال الشتا. هي باش كتصيب ان ميتال اللور مع ملي كيكون الظلام كيبان هذاك ليفي دو ميغوار، باسكو ليستوار ديال لو ميغوار افون كانوا كيديروا غير هذاك لو ميتال، كانوا كيحكوه مزيان وكيشوفوا فيه وجههم، ولكن مع الوقت كان كيتخبش ليهم وداك الشيء. داك الشيء فكروا انه الجاج هو اللي كيحمي هذاك لو ميتال. دوكو لو ميتال باسكو يلي لون يلي لور ثقيل، هذاك الشيء علاش فكروا كيديروا ديك النقره اللي كيعطينا ليفي ديال الميتال بالماء ديال الشتا مع كيلصق، هي باش كيبان لنا ليفي دو ميغوار. من بعد كتبان زوين وكتبان خايب، سي جوست لا كاليتي. انا فهمتك الجوده، مي سي جوست الجوده ديال هذيك النقره اللي كتكون اللور. بعض المرات تبان غليظ، بعض المرات تبان رقيق، على حسب تقطيعة المرايه ولا شنو؟ ماشي تقطيعة المرايه، هذاك سميتو هذيك النقره اللي كاينه اللور، لا كاليتي ديالها هكذاك. دابا فهمنا. برافو عليك، عطيتينا فكره ونبذه بعد على ظهور المرايه وكيفاش ممكن انه البشر يجتهدوا باش يشوفوا نفوسهم، لان فعلا كتعكس الرؤيه. ولكن دابا غادي التاريخ ديال المرايات تطور بزاف، ولا اكسسوار مهم جدا في بيوتنا ما نقدروش نستغناو عليه، او لا اكزاكتومون. ان سيغتان مومون كانوا كيقولوا بان المرايا سي ديموندي. ما كان تحدى اي واحد يقول لي كاينه اون ماتيير لي ديمودي. كل ماتيير وعندها الوظيفه ديالتها على حسب هذاك لومبيونس ديال البلاصه اللي كاين فيها. يعني ما كاينش شي ماده اللي نقدروا نقولوا ديمودي، غير بقات كيفاش طريقه التوظيف ديالها وفين غادي توظفها. هذا هو سؤالنا المهم. هذا هو السؤال، كيفاش نوظفوها وفين نوظفوا المرايه؟ واش نقدروا نحطوها في اي بلاصه في الدار ولا كاين شي بلايص اللي خصها تحط فيهم؟ المرايه خصنا ناخذوا دوك الايجابيات ديالها. شنو هما؟ المرايه كتقدر تجيب لنا الضوء، يعني شي بلاصه ان كولوار مثلا اللي داخل فيه غير واحد شويه الضوء وما عندناش الضوء في الجهه الاخرى، الا حطينا المرايه في هذاك لو كولوار الشمس ملي كتضرب هنا وكتعطينا الجهه الاخرى، انعكاس، يعني الانعكاس ديالها. المرايه كتقدر توسع لينا الفضاء، داك الفضاء. الا كان شي بلاصه ضيقه لا درنا المرايه في الجهه الاخرى كتعطينا ديك لامبرسيون بانه ليسباس لي بلو غران وانه كبر. من بعد كاين طرق ديال المرايه من غير هاك الشيء، الكالبيناج ديالها، الطريقه ديال التقطاع ديالها، الديكوراسيون ديالها، باش كتعطي واحد الجماليه، كتعكس لك واحد المنظر اللي كاين في الجهه الاخرى. مثلا عندي ان بو بابي بان في واحد الحائط، من بعد في الجهه الاخرى جو بو تريشي، ما نديرش المرايه كلها، نقدر ندير مربعات ديال المرايه اللي غتعكس لنا هذاك لو بابي بان اللي كاين هنا. اون لامبرسيون كو بحال درنا واحد لو رابيل ديال لو بابي بان في الحائط الاخر هو راه غير بالمرايه، هو غير بالمرايه. الخدعه البصريه خصها تلعبوا عليها اكيد باش تعطي واحد الانعكاس الضوء. اكزاكتومون.
يعني الحيط اللي مثلا فيه واحد البابي بان، ولا مثلا كثير منا كيكون عنده واحد الحيط خاوي باغي باش يعمرو، كيشد مرايه كبيره مزوقه من السقف للارض وكيحطها، كيقول لك لا باش توسع لي وباش تبين لي الدار واسعه. لاي مدى هذا الامر صحيح؟ لا مزيان، مرايه تحطها من الفوق حتى لتحت كتوسع، غير هو يفو ميو تكون الانعكاس ديالها خصها شنو غادي تبين لينا. هكاك مثلا عندي ان كولوار، عندي مثلا كوزينه اوبن من واحد الجهه وليها مثلا كاين الصالون، اللي غيجلس في الصالون وغادي يشوف، غيتنعكس وغادي يشوف الكوزينه بحال جالس معك في الكوزينه، بحال جالس معك، يعني بقات غير الطريقه ديال التوظيف ديالها. مي من بعد حتى هذه عندها طرق ديالها، يعني كاين كيفاش نغشوا باش نقطعوا هذيك المرايه ولا ندخلوا معها اون اوتر ماتيير، بحال كاين ورق الحجر، كاين الفيجيتال، كاين بزاف ديال الحوايج اللي نقدروا ندخلوهم معها بوغ تريشي، باش نضرقوا هذوك البلايص اللي ما بغيناهمش حنا نشوفوهم اون غاردون هذاك لو ميغوار باش يعطينا داك ليسباس كبير ويدخل لنا الضوء ديالنا. طيب حاتم، اكيد في المهنه ديالكم حسابات وعبارات ضروري، خص يكون واحد التناسق. هنا كنتكلموا على السقف مثلا ديال الدار او ديال البيت، كل ما كان عالي او ما كان مخفوض محاذر، واش هذا كيقدر مثلا يغير في اختياراتي للمرايه والحجم ديالها؟ فين نقدر نحطها؟ واش مرايه كبيره، مرايه صغيره، الا كان السقف ديالي عالي او قصير؟ لا، غير هو كل حاجه خص ولا بد، ما كاينش في المرايات. المرايه واحد سان ديكور، اكسسوار، ندرسو مزيان. هذاك الاكسسوار كاع لي زاكسيسوار ما عندهمش واحد النظام نقولوا ها كيفاش خصو يكون. لا، خصك تدخل تشوف هنا في كيدخل الاختصاصيين المختص ديال الديكور باش يقول لك ها كيفاش خصها تكون، ها الطريقه كيفاش غادي تركب، ها الطريقه كيفاش غادي نقطعوها. من بعد ما كاينش شي حاجه زعما اللي مضبوطه غنقولوا السقف عالي خصها تكون قصيره ولا يا با دو نورم. فهمتي؟ يعني خص تكون قواعد مضبوطه بالشوفه باش يكون تناسق. خص تشوف، خص تشوف تما باش كتجيك ديك لا بتيت انسبيراسيون كيفاش غادي نقطعوا ديك الدجاجه، كيفاش غادي نحطوها. حاتم إدريسي، اليوم الا بغينا مثلا بغيو مع الدخله ديال الدار نديروا مرايه، نديروها مرايه كبيره مع دخله الباب، واش نديروها كبيره، واش نديروها صغيره، واش نديروا بزاف ديال الشكيلات اللي دابا ولاو اللي انت تشوفوا كتقدر دير ان مور ديال المرايات، حائط عامر غير بالمرايات. فبغيناك تشرح لنا هذه القضيه زعما الدارج. هاكشي علاش قلت خصو دائما تشوف. علاش؟ لان ما عرفناش هذاك الباب اللي غادي تحلها اشنو كاين اللور. الا كنت غادي نحلها ولو كولوار ديغيغ موا ماشي حتى لهيه، الا غادي نحلو بلاص ما ندخل لداري نشوفها مبهجه وزوينه وننسى اللور، وي. اما لا غندخل وغادي نشوف اللور اللي هو اللي خايب ما كاينلاش، يعني نديرها غير الفوق ونقطع غير واحد المربعات. وغالبا المرايه كتكون حدا الباب، علاش؟ حيت واحد كيبغي قبل ما يخرج يشوف راسو اخر اقرا يكون نسى شي حاجه. شنو رايك في الحائط يعني العامر بالمرايات اللي دابا ولينا تنشوفوه؟ حائط الناس ولينا تنشوفوه حتى يعني المختصين في الديكور في المغرب ولا على برا، وليتي كتاخذ بزاف د القطع ديال المرايات مختلفين، وليتي كتزوق بهم واحد الحيط زوينه ولا ما نزعموش عليها؟ لا زوينه، غير انايا كنبغي ندخل عليها شي حاجه، ما نخليش المرايات بوحدهم. بحال الفيجيتال مثلا كيعطي واحد خضوره زوينه، كيعطي واحد لي في رائع. لكن داك لو فيجيتال ستابيليزي راه فايتين هضرنا عليه، النباتات هذاك اللي ما كتحتاجش، اللي ما كتموتش، ما كتحتاجش ان اوتروتيا لا تسقيها، ما كاين لا ما لا والو، كتعطي واحد لي في زوين ديالها. اولا دير مرايه وتقابل معها هذاك الفيجيتال، الا غتكون عندنا هذيك بحال ليليزيون بانه الفيجيتال لصقناه بجوج الجوايه، الا كتكون ديك الجماليه. اما المرايات بوحدهم بحال هكا مو بيرسونيلمون ما كيدوقوش لك، سي اذواق. هادشي صحيح. من بعد كتقدر تدخل لشي دار تو تانسبير وكتقول علاش لا ندير هنايا غير المرايات. طيب حاتم إدريس، التناسق مهم والتوازن ايضا مهم. فالانسان ما يسمعش غير المرايه مهمه كتضوي وكتعكس وكتعطي الكبوريه واتساع، غنشدو نلصق المرايات في المكان الانسب اللي ممكن ان السيده تلصق فيه المرايه يعطيه واحد الفي زوين. واش في الصالون، واش في دخله الدار، واش مثلا غير في الحمامات نكتفي غير في الحمام ولا في الكوزينه؟ فين نقدر نوظف هذه المرايات؟ اي بلاصه تقدر دير فيها المرايه. البلاصه الوحيده اللي انا كنديكونسيي فيها المرايه هي الكوزينه. علاش؟ لان المرايه كتبغي لونتروتيان، خصها تمسح. الكوزينه دائما كاين بعض ديال الطياب، كاين هذه غادي تعذبوا غير المرايه الا حطيناها تما، خصها كل مره تبقى تمسحها. خصوصا كاين العيالات اللي
كل مره كتغبر شويه. خصها دائما دوك اللي كيكونوا شويه مانياك. في الكوزينه لا، اما في الحمام سي هذيك بحال كنقولوا اجباريه، ضروري خص تكون المراه في الحمام، خصها تكون في الحمام. غير كاينه واحد التقنيه ديال الحمام ديال هذيك الضبابه ديال الحمام. دابا راه خرجوا مرايات اللي كيقدر يصايبها الواحد راسو، كيديروا اون بتيت ريزيستونس اللي كيسخنوها شي شويه باش كتكون لا ميم طومبيراتور ديال الحمام مع المرايه. هادشي هو اللي بغينا نعرفوا. حتى الربوط ديال الحمام ما تيضرش المرايه، ما تيخليهاش تخسر، باش ماشي غير تخسر، باش ما تضببش. اييه والضبط، حيت ملي كيخرج من الدوش كتلقى المرايه دايره الحمام ديالها، كيخرج من الدوش كيبغي يشوف راسو كيلقى غير الضبابه. صحيح. هنايا الا كانت واحد لا بتيت ريزيستونس اللي كيديرها كتكون لا ميم طومبيراتور اي لا ما كتضببش. يعني واخا كاينه الضبابه في الحمام الدجاجه ما كتضببش، هي مصايبه بحال هكا، هي كتصيب بحال هكا. ونعطيوهم واحد التقنيه واحده اخرى اللي خرج من الحمام وبانت ليه الضبابه في المرايه كنت سيشوار، يعني ما يمسحها ما والو، حيت الا بديتي كتمسحها غادي كتولي مسح المره الاولى والمره الثانيه روينه. كاينه واحد التقنيه بالضبابه كتشد السيشوار وكتضربوا عليها ما تمسحها ما والو وكتولي نقيه. هذاك الماء كينشف وكتبقى نقيه ما تقيسها ما والو. مزيان. هذه تقنيه. شفناك جبتي معك اليوم واحد القطع ديال الزاج ديال المرايات. شنو هادو؟ تكلم لي. هنايا جبنا باش نوريو المستمعين والمشاهدين الانواع ديال المرايات اللي كاينين والالوان اللي كاينين. كيف قلنا المرايه كدير فيها النقره اللي كتقدر اون بو لا تانتي نقدروا نصبغوها باش كتعطينا مرايه افيك اون كولور. نقدروا نديروا فيها الازرق، نقدروا نديروا فيها البرونز، نقدروا نديروا فيها. وهذا هو اللي الناس كيسحابوا بعض المرات كيقول لك مرايه زرقاء هي راه اللور ديالها هو اللور ديالها هو اللي ملون اكزاكتومون. ابخي كاين لي تكنيك ديال البيزوتاج اللي كيكون هنايا محفوره من هنا. فوالا كاين اللي كيديرها عاديه وكاين اللي كيدير هذا البيزوتاج هذا مبروده من الجناب. مبروده من الجناب. سي تقنيات صغار. وكاين هذا يدار في باب مثلا، يقدر يدار في باب، يقدر يدار في باب. وكاينه هذه اللي جديده اللي بغيت نهضر عليها هي لا فوي دو بيير ولاصقه من اللور ديال الدجاجه. وكنقدروا نديروا مثلا هذه المرايه ديالنا العاديه الا شدينا الوسط ديالو مثلا درنا فيه النقره والجناب هادو خليناهم خاويين، نقدروا نديروا فيهم هاد لا فوي دو بيير. اون بو كادغي الميغوار من اللور يولي مرايه من هنايا ومن الجناب كيولي هذا سي د لا بيير حجره، ولكن ما كنقيسو ملي كنقيسو كلشي جاج. يعني الاطار ديالو بهذا الاطار ديالو، ولكن من الداخل هذا هو الجميل ماشي من الخارج. يعني من الداخل كيبان لك الحجر ومن الوسط ديالو كاينه مرايه، كيبان بحال الكادر وهو كله مرايه وجاج. هو كله مرايه. وهذه فين تستعمل؟ هذا اختراع يلاه اخترعناه. فاش كتستعمل تفكروا له فين راح لا سي كيسيون دانسبيراسيون. ملي كتدخل واحد المنزل عاد كيجيك هذاك الالهام كتقول هنا بوركوا با هذه الفكره هذه. يعني كل بلاصه وعندها هذاك لا توش ديالتها وعندها سميتو. يعني ميمكنش تطبق فكره على كل شيء. تقدر ديرها في الصالون مثلا. في الصالون مثلا كاين اللي كيبغي يدير مرايه وكيدير لها واحد لونكادغمون مثلا بالعود. هذه فكره جديده. نقدروا نديروا ان بيزوتاج مثلا في الجناب ونكادريوها بهاد لا فوي دو بيير من الجناب. شنو رايك في الناس اللي تيختاروا ان الباب يكون ديال الدجاج وديال المرايات؟ باقي لا مود هذه القضيه هذه ديال المرايه، الباب فيه كاكارو بالمرايات سا ديبون. هذه كنا كنشوفوها واقيلا في هذوك لي بتيت بواط دو فارماسي اللي تيكونوا في قلب الحمام ولا ديال المرايه. ولا بعض المرات الباب ديال الكوزينه تيكون عرفتي كيكون بوحديتو كيكونوا دايرينه ديال الزاج، ولكن الناس بعض المرات كيديروه ديال المرايه باش ما يبينش. ماشي مرايه، كاين واحد الدجاج النوع ديال الدجاج راه جبتوه هنايا اللي تيكون مي فومي كي هو مع الظلام اللي ديال ملي كتشد وذاك الظلام ديال البلاكار هو اللي كيخلي يبين لك افي ميغوار. علاش هذه القضيه كتقدر تستعمل هذا الدجاج ماشي المرايه، هذا النوع ديال الدجاج باش تقدر تطرق شويه داكشي اللي كاين لداخل. لان كاين اللي كيدير الكاسرونات مقلوبين والكيسان مقلوبين داكشي. يعني بعض المرات روينه في هذاك البلاكار تفضحش الروينه باش ما تفضحهاش. لا جا شي واحد ودخل الكوزينه كيبان ليه داكشي نقي. يعني بحال كيدرق شويه داك. حاتم عنصر الامان مهم، وحنا كنتكلموا اكسسوارات وديكور زوين، ولكن في نفس الوقت خص يكون الامان خصوصا ملي كيكونوا وليدات. باش نضمن انه مثلا انا علقت واحد المرايات في الصالون ديالي ولا في دخله الدار ولا مثلا في الحمام، علقت المرايات
ونضمن انه رانا علقتهم الطريقه السليمه والامنه على وليداتي او الضيوف اللي غيجيو عندي. شنو كاين شي قواعد كتحرصوها تكون؟ خصي مرايه مع الواحد ما خصوش يلعب بها انه يلصقها لراسو، ولا بدا يشوف واحد المختص. علاش؟ لان تيكونوا واحد لي بياس الثقل ديالها تا هو تيلعب الثقل ديالها تيكون واحد لي بياس اللي ملاصقين بواحد لاكول كي سبيسيال، هما اللي كيتعلقوا بها. وكنزيدوا من باب الامان انا كنزيدوا واحد جوج ولا ثلاثه كيكونوا باش تعلق باش يكون صح. وحتى السيليكون اللي كيتستعمل ولا الواحد مثلا عنده غير خدا مثلا غير طريفات ديال المرايات بحال هادو بغى يدير ان كاربيناج بغى يلعب بهم في دارو ويلصقهم لراسو، السيليكون مهم. هذه القضيه خصنا نعرفوها. كاين واحد النوع ديال السيليكون اللي كيطير هذه النقره هذه اللي كياكلوا، ولا مشى حتى التكال مثلا تقشر من هنايا هي باش كيبان كتولي دجاجه. وكنبداو نشوفوا هذاك الحائط اللي اللور. يعني حتى السيليكون خص السيليكون سبيسيال ديال المرايات. يعني ما تلعبوش في هذه النقطه، مختص هو اللي يجي يعلق المرايه. اكزاكتومون. المرايه فيها المستورد واللي حتى هي اللي زعما مصنوع في البلاد. كاين الدجاج، كاين ديال فرنسا، كاين ديال مصر، كاين الدجاج العراقي اللي هو معروف، اللي فيه الالوان الخضر اللي فيه الالوان اللي هو هذا، وتا هو كيقدر يعطينا داك ليفي دو ميغوار. ملي كتكون شي حاجه مظلمه اللور حتى هو كيعطينا هذاك ليفي ديال الميغوار. وهذا الدجاج خصنا نعرفوه منين كيتصيب من الرمله. هكاك هو الاساس كيفاش كيتصيب. علاش كيقول العراقي؟ باسكو سي الرمله ديال العراق والرمله ديال مصر هي احسن رمله باش كيتصيب بها الدجاج. الرمله كيصوبوا بها الدجاج هي باش كتصيب الدجاج. ما كانش عندي هذه المعلومه. وفي الوان تبارك الله، يعني كاين اختيارات. وهذا كيسوى شويه الثمن باهظ ديالو. الناس اللي باغيين باهظ شحال يعني الثمن ديالو؟ كيقدر يوصل حتى لواحد شحال ديال الديور قدام كان فيهم هذا وما عارفينش القيمه ديالو. وتبحيدوا علينا من هنايا ما زوينش هذه، وفي الوقت اللي بزاف الناس كيتقاتلوا باش يكون عندهم في المنزل ديالهم. هذا مثلا الا بغينا واحد الطرف ديال 40 سنتيمتر ل 40 سنتيمتر يقدر يوصل حتى 2500 درهم، 3000 درهم. هذا العراق يعني بحال قلتي الطريف هذا يقدر يكون يساوي واحد 500 600 درهم. كيف قلتي في الديور كيف قلتي في الديور القدام ما عارفينش القيمه ديالهم. الرياضات القدام كيديروا هذا النوع ديال الدجاج. اكزاكتومون. طيب اخر نصائح اليوم ممكن تقدمها حاتم الادريسي للسيدات والناس اللي كيستمعوا لينا فيما يخص المرايه، كيفاش يختاروا المرايه ديالهم والجديد، يعني خصوصا الجديد في الديكور ديال المرايه؟ شوف دابا الحمد لله اون جينيرال ماشي ضروري تشوف، الا ما كانش خاصك ضروري تشوف مثلا. الحمد لله دابا كاين الانترنت والناس كيشوفوا. واخا دابا الانترنت ولات المنافس الاول ديالنا حنايا اللي مصممين ديكور. الناس اللي غادي يعيط لك نتايا اللي مختص باش تهندس ليه شي حاجه ولا دابا كيدخل الانترنت كيدير ديزاين ميغوار كيخرجوا ليه انواع واشكال ديال الميغوار. غير فاش كتبقى هنايا هو شكون اللي غادي يلصقها لك، شكون اللي غادي يقطعها لك. هنا اللي كنصحوا طريقه اللصق يكون مختص وتتقطع. والبيزوطاج مثلا اللي كان غيديروا داير ملي تيكون كاغي راه ساهل، ولكن الا كان البيزوطاج داير شويه صعيب. هنا اللي خصهم يشوفوا مختصين. صح، ولكن كنشوف جديد دايرين اوفال مختلفين، ما بقاش هذاك الكاري، ما بقاش غير الكاري. وهنا اللي قلت لك انه كل حاجه على حساب فين غادي تحطها. ما يمكنش تدخل واحد الدار مثلا اللي فيها كل شيء كاغي كل شيء هذاك وتجي المرايه مثلا وديرها اوفال. كل حاجه خص كل حاجه وعندها سميتو. مثلا عندي طبله في الصالون كاري، خصني ندير مرايه كاري. من الافضل لقينا شي حاجه عندك اوفال نقدروا نديروا ان بتي غابيل في الميغوار ونديروه مثلا اوفال. ملي دخلنا ولقينا كل شيء كاغي كل شيء سميتو من الاحسن تمشي في الكاغي. من الاحسن تستشيروا اخصائي. الاحسن استشاره الاخصائي. حنا هذا الشيء علاش كيكونوا حاضرين معنا مستمعينا الاخصائيين والمختصين في المجالات المختلفه، باش انه الا كان عندكم شي تساؤلات ممكن انكم تطرحوها وممكن انكم تاخذوا بالراي ديالهم. يعني ملي تيجيو عندنا حنا راه مجانا تاخذوا الراي ديالهم. شكرا لك حاتم ادريسي، كنتمنوا لك التوفيق في اليوم ديالك. حنا شفناك اليوم لابس الكرافطه ماشي من عادتك، يعني عندك شي حاجه مهمه اليوم. كنتمنوا لك التوفيق. شكرا ونهارك مبروك. مستمعينا ومستمعاتنا غادي نتوقفوا معكم فاصل قصير ومن بعد غادي نستقبلوا خاوله بوجنفيه سلاوي الاخصائيه في التقويم والنطق، وغادي نتكلموا على تاخر اللغه عند الاطفال. ممكن انكم تواصلوا معنا عبر ارقامنا 0522 30 30 00 0522 31 33 33 وكتبوا لنا ايضا تساؤلات ديالكم على راديو MFM اوفيسيال. فاصل وراجع لكم.